واش هادشي حمزة؟ قلت ليه دابا هادو اصاحبي شو هادي. مشى لحتى الدار. والاخوان واحد الدار. انا غادي نعيط لك شوية. اييه، حتى حنا نصبو علينا، مشينا حتى لواحد الدوار، ضربنا 6 السوايع ديال وضربنا واحد ساعتين ديال la piste، ولكن في الاخر لقينا غير الشفاره ونصابه، ولكن ما خليناش لهم داك الخير. حنا غاديين عندهم دابا، الطريق كامل ضاربين لعندهم باش انه نمشيو عندهم، باش انه نفرحوهم، حيت حنا ما شفناش. ورانا شي فيديوهات وشي تصاور، داكشي اللي ورانا ما لقيناش تما، وقررنا انه نضربو demi-tour. خسرنا وقتنا، خسرنا بزاف ديال الحوايج. من بعد مشينا لثاني عند الناس اللي déjà مشينا عندهم من قبل، وعاودنا عطينا لهم، حيت هما محتاجين من غير الزنزال. الله يسمح لهم والله ياخذ الحق في داك السيد، الله ياخذ فيه الحق، الله ياخذ فيه الحق. اخوان، النصيحة اللي غادي نعطيكم: ما عمركم تثقوا في حتى شي واحد في هذا الشيء. سير تشوف بعينيك عاد عطي، وديرها مع الناس اللي غادي تمشي عندهم، قول لهم.